السلام عليكم، كيف الأحوال؟ إن شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو. اليوم جبنا فيديو جديدة اللي غادي نشارك معكم فيها دنجال معمر في الفران، وصفة سهلة في متناول الجميع. إذا بقاو معايا ما تمشيو فين، نبداو التحضير. إذا في هاد الوصفة غادي نحتاجو 3 ديال الدنجالات متوسطين، ما كبار ما صغار. غادي نقسموهم على 2 بالطول. غناخدو الطاوة ديال الفران، غندهنوها شويه بالزيت، نديرو فيها شويه ديال الزيت. بعد ما درنا الورق المطبخ غادي نديرو الدنجال في الطاوة وندخلوه للفران. بعد ما ندهنوه واحد شويه بالزيت من الفوق باش يطيب لينا دغيا. الوغ من بعد ما كيطيب كنخرجو من الفران، كيكون على هذا الشكل هذا باش كنعرفوه طايب. كنتكا عليه بصبعي كتلقاه رطب، الا كان رطب يعني راه طايب. دونك دابا عندنا واجد نشوفوا المقادير ديال العماره. دونك غادي نحتاجو بصله مشلضه، غنحتاجو معلقه ديال الربيع ولا 2 معالق، ربعه ديال الكفته ديجا دايره فيها انا العطريه، بيضه وشويه ديال الفرomاج للتزيين. العطريه غنحتاجو ملحه، بزار، كمون والتحميره. على بركه الله. اول حاجه غادي نحاولوا نخويو الدنجال من الداخل ونحتفظوا بالقشره صاينه، يعني القشره ما تكونش مقطعه. دونك غادي نخويو الدنجال على هذا الشكل هذا، غير بشويه غادي نقطعوه بالموس الجناب ونحاولوا نخويوه بالمعلقه. نحيدوا غير القلب ديالو، لان غادي نحتاجوا القلب ديالو هو اللي غادي نخلطوه مع العماره. نستمروا بهذه الطريقه هكذا بلا ما نقطعوا القشره، لان في هذيك القشره تما غادي نعمروا نديروا العماره. نحاولوا نحيدوا غير بهذه الطريقه بشويه باش ما يتقطعش لينا. دونك نستمروا على هذه الطريقه ونتلاقاو. من بعد ما خوينا الدنجال غادي ناخذوا القلب ديالو وغادي نقطعوه صغير باش نخلطوه مع العماره مع العناصر الاخرى. نقطعوا على الطريقه يجي رقيق باش ما يجيوش طروفه فيه كبار. كنستمروا بهذه الطريقه تنقطعوه كامل. دونك ابخي غادي نزيدو عليه دابا العناصر الاخرى بعد ما قطعناه. غنزيدو عليه البصله مشلضه، عندي هنا بصله كثيره دونك غديروا بصله وحده مشلضه قطعه رقيقه. غادي نزيدو عليه الربيع، على 2 معالق ديال الربيع، وغادي نزيدو عليه الكفته. بالنسبه للكفته بالنسبه للناس الدراري اللي ما عندهم الدراري ما كياكلوش الخضره، انا كنحك فيها خيزو، واحد خيزويه رقيقه، ونحك فيها قرعه رقيقه، ونخلطها مع العطريه والبصله والربيع ومع العطريه ديالها ملحه وكمون والتحميره وشويه د البزار. نخلطها كامله ما كتبقاش تبان باش الدراري ياكلوا لنا الخضره. دونك كنخلطها مع الدنجال، يعني كتولي الدنجال معمر بالكفته وحتى الخضره. الوغ نخلط المقادير. غادي ندير شويه ديال الملحه وشويه د البزار، شويه الكمون وشويه التحميره.
وغادي نزيد عليهم بيضة مكمولة وشوية الفرomاج ونخلط العناصر مزيان، من بعد نعمر. اذا ملي كنت كنزيد البيض وتتمه ديال العطريه والفرomاج ما كانش كيتسجل ليا كنعتذر. دونك دابا غادي ندوزو للعماره. فوالا دونك هذا هو لو فون ديال الدنجال اللي خلينا باش نعمرو. من بعد ما خوينا ليه القلب كتبقى لنا القشره صاينه بحال هذا الشكل هذا، يعني ما مقطعاش باش ما كتخرجش لينا العماره في الفران. الوغ كنعمرو ديك الخليط اللي درنا ديال الكفته بصله ربيع فروماج العطريه. المهم كنجمعوا العناصر كامله ومن بعد كنعمروا بها هاد لي فون بحال هكذا. اذا كنستمر بهذه الطريقه حتى كنعمر لي فون كاملين. ابري كنديروهم في الطاوه ديال الفران، حتى هي دهناها شويه الزيت ماشي بزاف، غير شويه باش ما يشربش الزيت بزاف، و تندهنو حتى الدنجال من الفوق قطيره ديال الزيت، غير قطيره الزيت. من بعد كنزينوه كنديرو فيه الفرomاج من الفوق وكندخلوه للفران على درجه حراره ديال 200 درجه لمده نص ساعه. من بعد ما كيطيب كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي لذيذ وحتى الدراري كيحماقوا عليه. اذا عجبتكم لا فيديو نتمنى انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تخليو ليا لايك وكومونتير. السلام عليكم.